هسه شوف، بالافلام ما اقدر اقول لك انه اخلص لو لا. انا دا اشتغل، يعني اتصور دا اشتغل، بس اكيد بيوم اللي يطلب المخرج من عندي اخلص، اي اكيد استانس اتونس. طبعا ترى ليش اكو بنات يعني دا يكتبون دخيلك ربي او شيء؟ يعني عادي، يعني وين الموضوع الصعب؟ يعني هسه انتي من تمارسين ويا صاحبك ميتة مثلا، ما راح كسك يدغدغك او راح يحكك او راح هيك تصير شوية فد رجفة بيه، وين المشكلة؟ يعني لو بس قدامي دخيلك ربي، لعد هناك بالفراش من يدخل بكسك شو تقولين انتي حبيبتي؟ تقولين دخيلك ربي؟ ها لو تصحين اخ فوتة كلها. إيه هي هاي ليش احنا نخجل من الحقيقة؟ يعني ليش الحقيقة دائما نحب نبتعد من عندها؟ ها ليش؟ ما اعرف.